اصعد الى الجبال، هذا طريق الانبياء. لا تخف حتفك اني معك، صوتي معك، قلبي كله معك. هذه كفي خذها، لا تمت هباء، لا تخشى الصعود اصعد، هذا طريق الأنبياء. لا تبحث عن الموت معه، فهو في كل مكان، في الخبز، في الماء، في الهواء، في الطريق، في ضحكة السلطان، في الشاشات، في الأغاني، في البحر، في الحب، في هذا العصر، لغة هذا العصر، أدب هذا العصر، إنسان هذا العصر، في العقول التي أكلتها الخرافة والإيمان، في صناع الفقر، في التصفيق، في خطوات السجان، في كل مكان هو الموت يا صديقي. أوقف هذا التكرار السرمدي، هذا التشابه الأعمى في عيونك، خذ عيوني وانظر منها يا صديقي، ستفهمني وستنجو. تصدقهم، لا تذهب خلفهم، سيرفضونك، سيكسرونك، سيخفونك خلف أقنعتهم، خلف أساطيرهم، خلف أبوابهم السرية. لا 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 تعد إليهم، سيصلبونك فوق أحزانك. ابتعد، اقترب من الشمس أكثر، دعهم نائمين تائهين غرقا في أوهام الآخرين، أحلام الآخرين، أمنيات ليست لهم، أفكار ليست لهم، أيام ليست لهم. صعد معي، أنا بريء، أنت بخير معي. إلى الجبال، هذا طريق الحكماء. لا تقف أسفل السهل حيث المدعون والضعفاء، صعد إليها، قف عاريا أمام الريح، لا تختبئ خلف ما ليس لك، وأطلق سراح الحيوان من داخلك، وأحضر الطفل معك. لا تخف، إني معك. لا تذهب إلى الحرب بحثاً عن النصر يا صديقي، امضي إليها وأنت منتصر. أحب خسارتك كلما اختارت أن تعود معك، اضحك لها وأنت تنكسر. هذه هي الحياة يا صديقي،
صعد معي، تعلم متعة العناء لتحيا حرا منها. صعد صعد لا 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 تسمعهم. لست ورقة، لست رقم، لست عدم، لست أداة، لست إناء، لست حصانا، لست رهانا، لست نعم، لست حجر حظ. لا لا لا، لست حجرا من حجار القلعة، لست بيدقا على كل رقعة. مت مرة واحدة، لا تمت كل يوم. أنت بريء، أنا بخير معك. صعد إلى الجبال، تنفس هواء الحرية بقوة، احضن أنفاس الله وعد نبيا، عد بريئا، عد معي.